ومن الذي لا يعشق الستريبس خصوصا لو صحي؟ معقولة ممكن يتعمل صحي؟ أيوة، في قناتي أقدر أعمل كل حاجة صحية. النهاردة عاملة لكم وجبة تشيكن ستريبس أحلى من بتاعت بره مليون مرة، ومعها طبعا عصير فراولة ومعها شيبسي فرنو وكمان مايونيز. كل اللي احنا شايفينه ده صحي 100%، والطعم بقى مش قادر اوصف لكم، والقرمشة تجنن. بصوا القلب أبيض من جوه، والتتبيلة واصلة لغاية النخاع زي ما بيقولوا، من غير بيض ومن غير حليب ومن غير قلاية هوائية كمان، والطعم قرمشة للصبح. يا جماعة اعملوا لايك ويلا بينا على المقادير. اوكي، هنبدأ كده مع بعضينا ان شاء الله. ناخد الاول المقادير سكرين شوت زي ما احنا شايفينها كده على الشاشة قدامكم، واعملوا لايك قبل ما ابدأ اي حاجة. تمام، هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. عندي هنا حتتين او 3 حتت بانيه زي ما انتوا عاوزين، المسموح لكم، او باي كميه زي ما انتوا عاوزين. بنكون مقطعينه بالمنظر ده عشان بس تاخد شكل الستريبس. وعندي بقى الشغل كله في السبايسز. هنا عندي هنا روزماري وزعتر، عندي توم وبصل باودر، جنزبيل طبعا ده مهم جدا مع التشيكن او الفراخ. وكمان عندي هنا دي توابل ميكس للفراخ، برضو ممكن تحطوها او لا براحتكم. عندي سماق، وعندي كمان كركم، فلفل اسود وملح. ممكن طبعا تزودوا شطه زي ما انتوا عاوزين لو عايزينه تبقى سبايس. وعندي هنا كمان كورن فليكس، عارفينه عشان اوريكم شكله كده، اللي هو بتجيبوه، ممكن تجيبوه عادي من عند العطار، او تجيبوا كورن فليكس وتطحنوه بيبقى معاكم اللي هو الشكل نفسه. انا طحنته شويه عشان هو مجروش قوي زي عن اللزوم، اللي هو ده، عارفينه؟ ايوه هو ده بالظبط. فانا بديله طحنتين كده، حاجه بسيطه، وبينفع جدا معانا. طبعا ده بديل للدقيق الابيض، وفي نفس الوقت بيدي قرمشه حلوه للستريبس. باخد منه حوالي 3 معالق صغيرين. اوكي، وعندي كمان عليها حوالي ربع معلقه بيكنج باودر، وعندي كمان شوفان كامل الحبه، باخد برضو حوالي معلقتين صغيرين او 3 معالق. وعندي هنا كمان معلقه صغيره دي اختياري نشا الذره، عايزين تحطوها مش عايزين تحطوها زي ما انتوا عاوزين. وعندي كمان هنا حوالي نص كوبايه دقيق قمح كامل، او اللي هو الدقيق الاسمر. اوكي، وعندي ميه. خلينا دلوقتي مع بعضينا بقى عشان نبتدي نحط الفراخ في التتبيله. اول حاجه هنزل بالدقيق الاسمر. اوكي اهو، وهجيب بقى التوابل اللي عندي كلها مكسها كده على بعضها، لان هاخد جزء منها وجزء تاني هقول لكم هعمل بيه ايه. اوكي، انا مكستها على بعضها كلها خلاص اهي تمام. هبتدي بقى احط جزء منها هنا على الدقيق القمح الكامل او الدقيق الاسمر اللي عندنا. ممكن نستبدله بدقيق شوفان، ممكن طبعا عادي جدا يعني، بس احنا بنحاول نقلل في السعرات لان الدقيق الاسمر اقل شويه في السعرات. خدت شويه توابل خليتهم على جنب، همكسهم كده، وابتدي احط شويه ميه. بسم الله الرحمن الرحيم كده اهو، بحيث ان اخلي البتاع ده عامل زي الطحينه كده، يعني بيبقى عامل زي العجينه اللي هرقت فيها الفراخ وكده. خلاص انا خدت كده 3/4 كوبايه الميه، وابتدي اقلب كل ده مع بعضه كده اهو لغايه ما يبقى متجانس. واحط بقى فيه الفراخ تفضل ان هي تبات ليله طبعا زي ما انتم عارفين، بس لو احنا مستعجلين يبقى اجبرها ساعه او ساعتين بالكثير في التتبيله دي، وبعدين هنبتدي نشتغل فيها. فاهمين قصدي؟ اهو خلاص هي كده تمام. حطوا ميه لغايه ما تدي معاكم القوام اللي يخليها تلزق في حته الفرخه نفسها، وتبقى زي العجينه كده. فاهمين قصدي؟ اهو تمام خلاص كده اهو كده زي ما انا عاوزاها. هجيب بقى الفراخ اللي عندي واحطها، واتاكد ان كل حته في الفرخه دخلت في التتبيله كويس قوي. اوكي اهو، هسيبها بقى تقعد في التتبيله دي شويه، ساعه ساعتين، لو ليله يبقى تمام قوي. اوكي اثناء بقى دلوقتي ما الفراخ قاعده في التتبيله هنسلي نفسينا ونبتدي نحضر. مكسنا خلاص دلوقتي او خلطنا الشوفان مع دقيق الذره اللي هو الكورن فليكس مع النشا مع البيكنج باودر، كل ده مع بعضه كده هنحطه هنا. اوكي، وهنحط عليهم بقيه التتبيله اللي كانت معانا عشان يبقى من بره ومن جوه نفس الفليفر او نفس الطعم. هنقلب بقى كل ده كده اهو. خلاص كده هي جاهزه معانا، وهبتدي اروح اجيب بقى الفراخ عشان ابتدي اتبلها. خلاص دلوقتي الفراخ قعدت معايا حوالي ساعه، عشان بس انا مستعجله يعني، يفضل تبيتوها والله صدقوني بتدي نتيجه افضل، طعمها احلى.
بس قعدت معايا ساعه مش وحشه وشربت التتبيله تمام خلاص. دلوقتي بقى هقليها ازاي. هجيب بقى صينيه فرن عادي واحط فيها ورق زبده. لازم ورق زبده عشان خاطر ما ينفعش ان انا احط الفراخ على الصينيه على طول كده هتتلسع مني، فلازم ورق زبده. اوكي هنعمل ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. هنجيب قطعه فراخ كده ونحطها في التتبيله كده. اوكي خلي دي كده، بصوا كده معايا اهو. ونبتدي نضغط الاول عليها كده جوه التتبيله بحيث ان هي التتبيله مع التتريبه بتاعتها يبقى كله حاجه واحده اهو خلاص. وبعدين هبتدي احط عليها من فوق عشان تبتدي تعمل اللي هو شكل التجزيعه شويه خلاص اهو. بصوا شكلها اهي تمام. وهحطها هنا في الصينيه عندي وهكرر العمليه. بس خدوا بالكم ما بتيجي ناخد الفراخ ما بننزلش منها التتبيله، لا بناخدها كده بالتتبيله بتاعتها على طول ونحطها هنا. دي الذره او الكورن فليكس والشوفان مع بعض اهو. هكرر بقى العمليه. وطبعا اكون مسخنه الفرن، تكون سخنه جدا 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 على درجه حراره 200 عشان اما احط الفراخ تستوي على طول ان شاء الله وما تاخدش وقت معايا. نضغط وبعدين نحط على الوش كده. ادي القطعه التانيه. ده شكل الفراخ بعد ما خلاص يعني عملتها كلها بالكورن فليكس وبالشوفان وكل حاجه. بصوا شكلها حلو جدا جدا فوق ما تتخيلوا. هاخدها مثلا احطها في الفريزر مثلا يمكن 10 دقايق ولا حاجه بس تمسك نفسها شويه، وبعدين هقول لكم هعمل فيها ايه ان شاء الله. شكلها دلوقتي بقى قعدتها 10 دقايق في الفريزر بس ارتاحت شويه، وبعدين هبتدي بقى اجيب. هي ما ينفعش تتحط كده في الفرن لان هي هتاخد وقت كبير قوي في السوا عقبال ما تاخد لون ومن جوه هتبقى نشفت. فعشان انجز الحوار عندي زيت زيتون او اي زيت تفضلوه، ورشرش كده حاجات بسيطه على الفراخ من فوق اهو. حاجات بسيطه قوي يعني الحوار كله ما يعديش معلقه صغيره. الرشاش ده بيفرق كتير جدا. ما عندكوش هاتوا بخاخه وحطوا فيها شويه زيت برضو هتفرق معاكم كتير جدا جدا في استخدامكم واستهلاككم للزيت. خلاص هحطها في الفرن على درجه حراره 200 في النص واتابعها من وقت للتاني لغايه ما تاخد لون وابتدي اقلب فيها. انتوا فاهمين طبعا. واوريكم ان شاء الله شكلها بعد ما تطلع من الفرن. خليكم معايا. شكل الستريبس خلاص بعد ما طلع من الفرن حلو جدا مقرمش قوي قوي، طعمه حلو قوي، الفراخ جوه جوسي جدا. عملت جنبه شويه بطاطس الشيبس. طبعا وريتكم بتتعمل ازاي. لو مش عارفينها بسيب لكم اللينك في الديسكربشن. سهل قوي. وجبه غدا متكامله. واللي انا بحطه دلوقتي دوت اللي هو المايونيز اللي هو الصحي، عملته معاكم قبل كده برضو للناس اللي ما شافوش الحلقه. هسيب لكم اللينك في الديسكربشن. وجبه حلوه قوي قوي فوق ما تتخيلوا. وعملت كمان جنبها عصير فراوله طبعا فريش بسكر دايت، حاجه في منتهى الجمال. نقرب بقى كده ونشوف التفاصيل. هناخد كده حته ستريبس اني واحده ناخد دي اهي. شكلها لطيف جدا وكل حاجه. ونغمزها في المايونيز الصحي الجميل الهيلثي. نستمتع بقى يعني بجد. احلى حاجه ان الواحد لازم يدلع اكله يا جماعه عشان خاطر يحس ان هو تمام ويقدر يكمل في الدايت. اوكي هندوق بقى مع بعضينا كده. بسم الله الرحمن الرحيم. مقرمشه جدا زي ما احنا شايفين كده، جوسي قوي، طعم حكايه. بصوا من جوه الاجزاء بتاعت الفرخه باينه ازاي من جوه، ما خرجتش من التتبيله خالص. بصوا الميزه ان احنا قدرنا نعمل ستريبس اللي كل الناس بتحبه، كبار وصغيرين بيموتوا فيه، وعملناه بطريقه هيلثي جدا بمعلقه
زيت صغيره واحده نقدر نعمل وليمه زي ما احنا شايفين كده ونستمتع بيها. يا رب تكون الحلقه عجبتكم. مش بقى اللايك والشير والسبسكرايب والفيسبوك والانستجرام والتيك توك. بحبكم جدا. سلام.